هذا الشيء راح يدير في الكرسي اللي قدام. ما تدخل في الكاميرا على الطق هذه المكان. تجي من السرير. Voilà, j'ai un homme de couleur, il vient de mettre le seau, le balai dans la voiture. Le ménage aujourd'hui, eh oui, on fait le ménage. Voilà, donc j'ai un moto, comme je t'avais dit, la moto, et il y en a une qui passe. Voilà. Alors, j'ai aussi deux motos devant Shabbat. Shabbat, ah oui, c'est bien. Vous voyez, un moto blanc et un moto vert. Alors là, j'ai un moto. Certainement, ce moto, c'est le moto de Monsieur Thomas. Voilà. Et je vois que c'était ça. Il est caché, mais ça, c'est le moteur de Monsieur Thomas. Voilà. Alors, pour vous dire que là, le ciel, regardez, c'est un. Voilà. Voilà. Et voilà. Pour vous dire que nous sommes toujours été malmenés, violés, battus, etc., etc. Voilà, donc la voiture, et là, il va y arriver vers moi, là. Ça, c'est l'homme de ménage qui a fait le ménage. Voilà la voiture. Voilà. Vous voyez, ça, c'est la voiture. Elle jeune. Vous voyez, vous avez vu, c'est pas une voiture Golf, ça. C'est une voiture, comment? Ah oui. Et voilà, donc maintenant, vous le savez, l'histoire. Je vais raccrocher maintenant qu'on a trouvé. Voilà. صاشي ولا بابي فيلم تغطوش بطاجونه ونخليها نخليتو ريح 3 سوايع تقدروا تخلوهم يبات ليله كامله. الغرس تاعي نعجنوه بشويه تاع المارغرين مغرف صغيره شويه تاع القرفه ونعجنوه مليح بالمزار حتى يولي لي طري ونحطوه بجهه ونروح نجيب الدقيق تاعي ما نشمخوش كامل على ضربه. نبدا بالكميات. انا هذه الكميه قسمتها على 2. شمخت الكميه الاولى شمختها بالماء والمزار حتى تحصلوا على عجينه كيما هذه طريه. غطوها وخلوها تشرب باش من بعد نعاودو نولوا ليها. هذا الغرس نجي نشكل به كريات صغيره بهذه الطريقه. شوفوا العجينه تاعي بعد ما خليتها ريحت لقيتها شربت لي. عاود فتحتها غير بصبعتيه ونجي ندير لها غير شويه تاع الماء والمزار حتى نحصل على العجينه تكون طريه بهذه الطريقه. لابا تاع المقروط وزنتها هذه الكريه 40 غرام. بالنسبه للغرس درت عيني ميزاني ما تكثروش بزاف. هنا كيما راكم تشوفوا راح نستخدم هذا الطابع تاع بريستيج مقروط بريستيج. نسيي كيفاش نطبعوا مليح. اذا شفتوا يلصق معاكم شويه دهنوا القاعده اللي تطبعوا بها بالزيت. نستف كامل المقروط تاعي في السينما وندخلوه يطيب. طريقه الطبخ مكتوبه تحت الفيديو مع درجه الحراره. التعسل راح نعسل اكيد بالعسيله اللي دائما نعسل بها تاع المرجان. نعسل المقروط وهو سخون نحطوه في حاجه غامقه بهذه الطريقه ونحطوا عليه العسل ونخلوه يشرب مليح. خلوه يتشرب مليح داك العسل. التزيين يكون اختياري. انا درتو هكذا تاع عيد تاع مناسبات. احتفظوا بالوصفه وتجربوها بزاف سهله وبصحتكم. الحلوه اللي ما لازمش تحطوها قدامي نضرب حبه زوج بلا منفيق مقروط الكوشه المعسل المبسس سورتو اذا كان بالغرس لداخل. واش نقول لكم الحلوه اللي معتمدها صافي شحال وكنت نخدم بها لي كوموند سهله مهله وبنتها كي العاده لهبه تاع الدنيا. خبوها للعيد الكبير ولا اي مناسبه تكون عندكم. السلام عليكم. الحاجه الاولى في جفنا نديروا 3 كيلات يكونوا ممسوحين تاع الدقيق يكون متوسط مع كيله ناقصه اصبع تاع الدقيق يكون رقيق. درت هنا 3 قرصات تاع الملح قسم غرفه كبيره تاع السكر. خلطت كلش ونحطهم بجهه ونروحوا ندوبوا ليدام في كاسرونه. ندير كميه تكون مليحه تاع السمن واستخدمت السمن ذو الجوده العاليه تاع المرجان. درت كميه مليحه منه في كاسرونه وزدت عليهم غرفه كبيره تاع المارغرين. نحطهم يذوبوا فوق النار خلوهم يبردوا شويه ونجو نعمروا الكيله. ما تعمروهاش كامل الفوق خلو غير شويه كملوها زيت حتى وين تفيض.
هنا نحي كامل اللي دام لي يقعدوا في الكيله ونجي نبسس مليح بيدي. شوفوا بزوج يدين كش راني نحل. خذوا وقتكم في هذه العمليه حتى وين تشوفوا القوام تاع الدقيق تاعكم ولا ثقيل. هنا نغطيه بان ساشي ولا بابي فيلم، ما تغطوش بطاجونه ونخليه. انا خليته ريح 3 سوايع تقدروا تخلوهم هم يبدليله كامل. الغرس تاعي نعجنوه بشويه تاع المارغرين مغرف صغيره، شويه تاع القرفه، ونعجنوه مليح بالمزار حتى يولي لي طري. ونحطوه بجهه ونروح نجيب الدقيق تاعي ما نشمخوش كامل على ضربه. نبدا بالكميات. انا هذه الكميه قسمتها على 2. شمخت الكميه الاولى شمختها بالماء والمزار حتى تحصلوا العجينه كيما هذه طريه. غطوها وخلوها تشرب باش من بعد نعاودوا نولوا ليها. هذا الغرس نجي نشكل به كريات صغيره بهذه الطريقه. شوفوا العجينه تاعي بعد ما خليتها ريحت لقيتها شربت لي. عاود فتحتها غير بصبعتيه ونجي ندير لها غير شويه تاع الماء والمزار حتى نحصل على العجينه تكون طريه بهذه الطريقه. الغرفه تاع المقروط وزنتها هذه الكريه 40 غرام. بالنسبه للغرس درت عيني ميزاني ما تكثروش بزاف. هنا كيما راكم تشوفوا راح نستخدم هذا الطابع تاع بريستيج مقروط بريستيج. نسي كيفاش نطبعوا مليح. اذا شفتوا يلصق معاكم شويه دهنوا القاعده اللي تطبعوا بها بالزيت. نستف كامل المقروط تاعي في سنيمه وندخلوه يطيب. طريقه الطبخ مكتوبه تحت الفيديو مع درجه الحراره. التعسل راح نعسل اكيد بالعسيده اللي دائما نعسل بها تاع المرجان. نعسل المقروط وهو سخون نحطوه في حاجه غامقه بهذه الطريقه ونحطوا عليه العسل ونخلوه يشرب مليح. خلوه يتشرب مليح. داك العسل التزيين يكون اختياري. انا درتو هكذا تاع تاع مناسبات. احتفظوا بالوصفه وتجربوها بزاف سهله وبصحتكم. الحلوه اللي ما لازمش تحطوها قدامي نضرب حبه زوج بلا منفيق مقروط الكوشه المعسل المبسس سورتو اذا كان بالغرس لداخل. واش نقول لكم الحلوه اللي معتمدها صافي شحال وكنت نخدم بها لي كوموند سهله مهله وبنتها كي العاده لهبه تاع الدنيا. خبوها للعيد الكبير ولا اي مناسبه تكون عندكم. السلام عليكم. الحاجه الاولى في جفنا نديروا 3 كيلات يكونوا ممسوحين تاع الدقيق يكون متوسط مع كيله ناقصه اصبع تاع الدقيق يكون رقيق. درت هنا 3 قرصات تاع الملح قسم غرف كبيره تاع السكر. خلط كلش ونحطهم بجهه ونروحوا ندوبوا ليدام في كاسرونه. ندير كميه تكون مليحه تاع السمن واستخدمت السمن ذو الجوده العاليه تاع المرجان. درت كميه مليحه منه في كاسرونه وزدت عليهم غرف كبيره تاع المارغرين. نحطهم يذوبوا فوق النار خلوهم يبردوا شويه ونجو نعمروا الكيله. ما تعمروهاش كامل الفوق خلوا غير شويه كملوها زيت حتى وين تفيض. هنا نحي كامل اللي دام لي يقعدوا في الكيله ونجي نبسس مليح بيدي. شوفوا بزوج يدين كش راني نحل. خذوا وقتكم في هذه العمليه حتى وين تشوفوا القوام تاع الدقيق تاعكم ولا ثقيل. هنا نغطيه بان ساشي ولا بابي فيلم، ما تغطوش بطاجونه ونخليه. انا خليته ريح 3 سوايع تقدروا تخلوهم هم يبدليله كامل. الغرس تاعي نعجنوه بشويه تاع المارغرين مغرف صغيره، شويه تاع القرفه، ونعجنوه مليح بالمزار حتى يولي لي طري. ونحطوه بجهه ونروح نجيب الدقيق تاعي ما نشمخوش كامل على ضربه. نبدا بالكميات. انا هذه الكميه قسمتها على 2. شمخت الكميه الاولى شمختها بالماء والمزار حتى تحصلوا العجينه كيما هذه طريه. غطوها وخلوها تشرب باش من بعد نعاودوا نولوا ليها. هذا الغرس نجي نشكل به كريات صغيره بهذه الطريقه. شوفوا العجينه تاعي بعد ما خليتها ريحت لقيتها شربت لي. عاود فتحتها غير بصبعتيه ونجي ندير لها غير شويه تاع الماء والمزار حتى نحصل على العجينه تكون طريه بهذه الطريقه. الغرفه تاع المقروط وزنتها هذه الكريه 40 غرام. بالنسبه للغرس درت عيني ميزاني ما تكثروش بزاف. هنا كيما راكم تشوفوا راح نستخدم هذا الطابع تاع بريستيج مقروط بريستيج. نسي كيفاش نطبعوا مليح. اذا شفتوا يلصق معاكم شويه دهنوا القاعده اللي تطبعوا بها بالزيت. نستف كامل المقروط تاعي في سنيمه وندخلوه يطيب. طريقه الطبخ مكتوبه تحت الفيديو مع درجه الحراره. التعسل راح نعسل اكيد بالعسيده اللي دائما نعسل بها تاع المرجان. نعسل المقروط وهو سخون نحطوه في حاجه غامقه بهذه الطريقه ونحطوا عليه العسل ونخلوه يشرب مليح. خلوه يتشرب مليح. داك العسل التزيين يكون اختياري. انا درتو هكذا تاع مناسبات. احتفظوا بالوصفه وتجربوها بزاف سهله وبصحتكم. الحلوه اللي ما لازمش تحطوها قدامي نضرب حبه زوج بلا منفيق مقروط الكوشه المعسل المبسس سورتو اذا كان بالغرس لداخل. واش نقول لكم الحلوه اللي معتمدها صافي شحال وكنت نخدم بها لي كوموند سهله مهله وبنتها كي العاده لهبه تاع الدنيا. خبوها للعيد الكبير ولا اي مناسبه تكون عندكم. السلام عليكم. الحاجه الاولى في جفنا نديروا 3 كيلات يكونوا ممسوحين تاع الدقيق يكون متوسط مع كيله ناقصه اصبع تاع الدقيق يكون رقيق. درت هنا 3 قرصات تاع الملح قسم غرف كبيره تاع السكر. خلط كلش ونحطهم بجهه ونروحوا ندوبوا ليدام في كاسرونه. ندير كميه تكون مليحه تاع السمن واستخدمت السمن ذو الجوده العاليه تاع المرجان. درت كميه مليحه منه في كاسرونه وزدت عليهم غرف كبيره تاع المارغرين. نحطهم يذوبوا فوق النار خلوهم يبردوا شويه ونجو نعمروا الكيله. ما تعمروهاش كامل الفوق خلوا غير شويه كملوها زيت حتى وين تفيض. هنا نحي كامل اللي دام لي يقعدوا في الكيله ونجي نبسس مليح بيدي. شوفوا بزوج يدين كش راني نحل. خذوا وقتكم في هذه العمليه حتى وين تشوفوا القوام تاع الدقيق تاعكم ولا ثقيل. هنا نغطيه بان ساشي ولا بابي فيلم، ما تغطوش بطاجونه ونخليه. انا خليته ريح 3 سوايع تقدروا تخلوهم هم يبدليله كامل. الغرس تاعي نعجنوه بشويه تاع المارغرين مغرف صغيره، شويه تاع القرفه، ونعجنوه مليح بالمزار حتى يولي لي طري. ونحطوه بجهه ونروح نجيب الدقيق تاعي ما نشمخوش كامل على ضربه. نبدا بالكميات. انا هذه الكميه قسمتها على 2. شمخت الكميه الاولى شمختها بالماء والمزار حتى تحصلوا العجينه كيما هذه طريه. غطوها وخلوها تشرب باش من بعد نعاودوا نولوا ليها. هذا الغرس نجي نشكل به كريات صغيره بهذه الطريقه. شوفوا العجينه تاعي بعد ما خليتها ريحت لقيتها شربت لي. عاود فتحتها غير بصبعتيه
ونجي ندير لها غير شويه تاع الماء والمزار حتى نحصل على العجينه تكون طريه بهذه الطريقه. لابا تاع المقروط وزنتها هذه الكريه 40 غرام. بالنسبه للغرس درت عيني ميزاني ما تكثروش بزاف. هنا كيما راكم تشوفوا راح نستخدم هذا الطابع تاع بريستيج مقروط بريستيج. نسي كيفاش نطبعوا مليح. اذا شفتوا يلصق معاكم شويه دهنوا القاعده اللي تطبعوا بها بالزيت. نستف كامل المقروط تاعي في سينما وندخلوا يطيب. طريقه الطبخ مكتوبه تحت الفيديو مع درجه الحراره. التعسل راح نعسل اكيد بالعسيله اللي دائما نعسل بها تاع المرجان. نعسل المقروط وهو سخون نحطوه في حاجه غامقه بهذه الطريقه ونحطوا عليه العسل ونخلوه يشرب مليح. خلوه يتشرب مليح هذاك العسل. التزيين يكون اختياري. انا درتو هكذا تاع عيد تاع مناسبات. احتفظوا بالوصفه وتجربوها بزاف سهله وبصحتكم. الحلوه اللي ما لازمش تحطوها قدامي نضرب حبازوج بلا منفيق مقروط الكوشه المعسل المبسس سورتو اذا كان بالغرس لداخل. واش نقول لكم الحلوه اللي معتمدها صافي شحال وكنت نخدم بها لي كوموند سهله مهله وبنتها كي العاده له بعد الدنيا. خبوها للعيد الكبير ولا اي مناسبه تكون عندكم. السلام عليكم. الحاجه الاولى في جفنه نديروا 3 كيلات يكونوا ممسوحين تاع الدقيق يكون متوسط مع كيله ناقصه اصبع تاع الدقيق يكون رقيق. درت هنا 3 قرصات تاع الملح قسمه غرف كبيره تاع السكر. خلطت كلش ونحطوهم بجيح ونروحوا ندوبوا ليدان في كاسرونه. ندير كميه تكون مليحه تاع السمن واستخدمت السمن ذو الجوده العاليه تاع المرجان. درت كميه مليحه منه في كاسرونه وزدت عليهم غرف كبيره تاع المارغرين. نحطهم يذوبوا فوق النار خلوهم يبردوا شويه ونجو نعمروا الكيله. ما تعمروهاش كامل الفوق خلوا غير شويه كملوها زيت حتى وين تفيض. هنا نحي كامل ليدان ملي يقعدوا في الكيله ونجي مبسس مليح بيدي. شوفوا بزوج يدين كش راني نحل. خذوا وقتكم في هذه العمليه حتى وين تشوفوا القوام تاع الدقيق تاعكم ولا ثقيل. هنا نغطيه بان ساشي ولا بابي فيلم ما تغطوش بطاشونه ونخليه. انا خليته يريح 3 سوايع تقدروا تخلوه ميم يبات ليله كامله. الغرس تاعي نعجنوه بشويه تاع المارغرين مغرف صغيره شويه تاع القرفه ونعجنوه مليح بالمزار حتى يولي لي طري ونحطوه بجهه ونروح نجيب الدقيق تاعي ما نشمخوش كامل على ضربه. نبدا بالكميات. انا هذه الكميه قسمتها على 2. شمخت الكميه الاولى شمختها بالماء والمزار حتى تحصلوا على عجينه كيما هذه طريه. غطوها وخلوها تشرب باش من بعد نعاودوا نولوا ليها. هذا الغرس نجي نشكل به كريات صغيره بهذه الطريقه. شوفوا العجينه تاعي بعد ما خليتها ريحت لقيتها شربت لي. عاود فتحتها غير بصبعتيه ونجي ندير لها غير شويه تاع الماء والمزار حتى نحصل على العجينه تكون طريه بهذه الطريقه. لابا تاع المقروط وزنتها هذه الكريه 40 غرام. بالنسبه للغرس درت عيني ميزاني ما تكثروش بزاف. هنا كيما راكم تشوفوا راح نستخدم هذا الطابع تاع بريستيج مقروط بريستيج. نسي كيفاش نطبعوا مليح. اذا شفتوا يلصق معاكم شويه دهنوا القاعده اللي تطبعوا بها بالزيت. نستف كامل المقروط تاعي في سينما وندخلوا يطيب. طريقه الطبخ مكتوبه تحت الفيديو مع درجه الحراره. التعسل راح نعسل اكيد بالعسيله اللي دائما نعسل بها تاع المرجان. نعسل المقروط وهو سخون نحطوه في حاجه غامقه بهذه الطريقه ونحطوا عليه العسل ونخلوه يشرب مليح. خلوه يتشرب مليح هذاك العسل. التزيين يكون اختياري. انا درتو هكذا تاع عيد تاع مناسبات. احتفظوا بالوصفه وتجربوها بزاف سهله وبصحتكم. الحلوه اللي ما لازمش تحطوها قدامي نضرب حبازوج بلا منفيق مقروط الكوشه المعسل المبسس سورتو اذا كان بالغرس لداخل. واش نقول لكم الحلوه اللي معتمدها صافي شحال وكنت نخدم بها لي كوموند سهله مهله وبنتها كي العاده له بعد الدنيا. خبوها للعيد الكبير ولا اي مناسبه تكون عندكم. السلام عليكم. الحاجه الاولى في جفنه نديروا 3 كيلات يكونوا ممسوحين تاع الدقيق يكون متوسط مع كيله ناقصه اصبع تاع الدقيق يكون رقيق. درت هنا 3 قرصات تاع الملح قسمه غرف كبيره تاع السكر. خلطت كلش ونحطوهم بجيح ونروحوا ندوبوا ليدان في كاسرونه. ندير كميه تكون مليحه تاع السمن واستخدمت السمن ذو الجوده العاليه تاع المرجان. درت كميه مليحه منه في كاسرونه وزدت عليهم غرف كبيره تاع المارغرين. نحطهم يذوبوا فوق النار خلوهم يبردوا شويه ونجو نعمروا الكيله. ما تعمروهاش كامل الفوق خلوا غير شويه كملوها زيت حتى وين تفيض. هنا نحي كامل ليدان ملي يقعدوا في الكيله ونجي مبسس مليح بيدي. شوفوا بزوج يدين كش راني نحل. خذوا وقتكم في هذه العمليه حتى وين تشوفوا القوام تاع الدقيق تاعكم ولا ثقيل. هنا نغطيه بان ساشي ولا بابي فيلم ما تغطوش بطاشونه ونخليه. انا خليته يريح 3 سوايع تقدروا تخلوه ميم يبات ليله كامله. الغرس تاعي نعجنوه بشويه تاع المارغرين مغرف صغيره شويه تاع القرفه ونعجنوه مليح بالمزار حتى يولي لي طري ونحطوه بجهه ونروح نجيب